مساء النور الأحباب، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال كالعادة والعوايد. جيتكم بوصفة رمضانية بامتياز، سهلة وبامتياز، وصفة رمضانية يعني ما كان في الفطار وناكلوها، فما بالك في رمضان. هي قلب اللوز. الوصفة هذه جاتني أول مرة نجربها وجاتني ما شاء الله. مادام أول مرة نجربها وجاتني مليحة قلت ودرتها معاكم في اللايف لحباباتي تاع تيك توك. مادام جاتني مليحة قلت نجربها، نعاود الوصفة لحباباتي نستفادوا من بعضنا. وين هو المشكل؟ شوفوا ما جاتنيش القشرة هذيك اللي من الفوق اليابسة، جاتني معسلة، جاتني طرية، جاتني تهبل تهبل تهبل. أنا زدت لها حاجة من عندي، والحاجة اللي زدتها لها تاني جاتني ما شاء الله. الوصفة تاع اليوم سهلة اقتصادية، عندنا في كل دار. بسم الله ونبداو في الوصفة. الوصفة تاعنا شوفوا الله يبارك، راني بالفانوس، أجواء رمضانية الصح. نجيبو السميد spécial، نشريوه spécial تاع قلب اللوز، او يجي شوي خشين. لكان لقيتيه خشين بزاف فوتيه في الحبة ديك الخشينه، فوتيها في l'hachoir. ماشي خشين بصح ماشي خشين لدرجة اللي تقولي تشيشه، normal. انا شريتو لقيت الحبة الفوقانيه ديك خشينه بزاف، عاودتها في l'hachoir. درت زوج كيسان، الكاس هذا نبقى نخدم به حتى نخلص. زوج كيسان تاع ام وليد، زوج كيسان الكاس تاع ام وليد التشيشه، قلت spécial تاع قلب اللوز، وكاس تاع سكر عادي، وربع كاس تاع زيت. تحبي ديري السمن دايب، تحبي ديري الزيت. انا علاه درتها لكم بالزيت؟ حبيتها اقتصادية، والبنات جات بنينه اقسم بالله ما شاء الله. انا درت الاولى كلاوها وزدت عاودت الثانية. البنات خلطت هذاك السكر مع هذاك التشيشه هذيك، مع السميد تاع قلب اللوز، مع الزيت، خلطتهم كيما راكم تشوفوا. نخلط بصوابعي مليح يدخلوا مليح ونبسسهم مليح. ومن بعد واش ندير؟ حكمت سخنت الماء، هذه الحاجة اللي زايدة زدتها انا من عندي. سخنت الماء مليح ودرت نص كاس خليط بين سكر، بين ماء وزهر. الماء سخنته مليح، قلت باش يذوب لي هذاك السكر. نص كاس مزيج بين زهر وماء سخون. وحكمت اللوزات الحبيبات تاع اللوز اللي نديكوري بهم الفوق، نرشق بهم قلب اللوز تاعنا والله الهريسه الحلوة تاعنا. حطيتهم في ماء عادي من هيه، من بعد نقول لكم على حطيتهم في الماء. ومن بعد واش ندير؟ شتو هذاك النص كاس اللي مخلط بين ماء سخون وزهر، نبدا نبل القلب اللوز تاعنا، نبدا نصب شوية ونبل، نصب شوية ونبل. هنايا السر تاعها نبقى نخدمها مليح، نعجنها هكذا، ندلكها بصوابعي، نعجنها هكذا بصويبعاتي مليح. اولا باش ندوب هذاك السكر، الحاجة الثانية باش السميد يلم لي هذيك السوائل. ومن بعد خليته واحدة 3 دقائق 4، ومدة 10 دقائق خليته. ومن بعد جيت تشوفوا كيفاش لقيت القوام تاعو. شفتوا كيفاش؟ هذا هو القوام اللي لازم نوصل له. واش ندير؟ خليته هذا هو القوام اللي نخليه. من بعد ما خليته هكذا واش درت؟ شوفوا كيفاش خليته، قلت لكم باللي درتو هكذا وخليته مدة 10 دقائق. شوفوا كيفاش شرب، خليته شرب هكذاك، تحبي حتى ربع ساعة ما يهمش. شوفوا كيفاش شرب هذاك السوائل. ومن بعد جبت ال moule دهنته بالسمن، ال moule الاسطوري هذا اللي راهم داير tendance بقلب اللوز فيه، راهم داير حاله. قلت نشارك لخواتاتي معاهم الوصفة فيه كما درناها في ال live مع بعضنا. دهنته بالسمن وفرغت هذاك الخليط تاعي هذاك تاع قلب اللوز هذاك، الخليط هذاك فرغته فيه وعدلته. البنات ماشي كي تعدلو تطرحوا كي الكسرة ولا خبز الدار، non، juste تعدليها من الفوق بالمغرف برك. كي نقول لكم جاتني معسله، جات ما شاء الله. وهذيك الريحة كي نقول لكم ريحه الزهر في الدار وريحه السمن والله كي نقول لك اجواء رمضانيه 100%. البنات انا واش درت لها المرة هذه؟ نهار درتها اول مرة طيبتها في دقيقة في ال live، طيبتها لكن اللي في ال live معايا هنايا تشفاو، طيبناها في دقيقتها. المرة هذه خليتها باتت، يعني خدمتها دق طرحتها، قلت ما نطرحوش خلاص، نعدلها بالمغرف برك هكذا الفوق الفوق برك. عدلتها بالمغرف مليح، سويتها على الاطراف مليح، ونزيد من بعد. نعدلها بالموس هنايا، يعني عدلت لها مليح ودرت غلطة هنايا، هي ما صرالها والو، بصح انا نسيت. كون نقول لكم خير الموسكوتشو كي نحطوها في ال moule نخبطوها زوج خبطات وبعد نحطوها في ال four. انا نسيت على روحي، عطيتو زوج خبطات بصح ما دار لا والو. ممكن فيها حاجة مليحة، قعدت لي قلب اللوز وجاتني كيما حبيت. المهم نعدلو ال moule، من بعد نقطعو بالموس، ما نهبطوش لتحت خلاص، كي شغل نعينو برك هكذا من الفوق، يخرج لنا ال moule هذا، يخرج لنا 5 طريفات الله يبارك، يكفي ويوفي، وتاكلي طريف الله يبارك، تقسمي حتى شوية ورا الفطور وشوية في اخر السهرة. هنايا من بعد ما قسمتها من الفوق ما هبطتش لتحت، حكمت صفيت هذاك اللوز من الماء ورشقت به. عليه اللوز حطيته في الماء، يكون حطيته هكذاك ليه يحمر لي اللوز ويتحرق لي، وانا مانيش حابة اللوز يتحرق لي. كي حطيته في الماء كي شغل الماء هذاك يخليه يطول باش يحمر. علاه يخليه يطول باش يحمر؟ باش le temps اللي طيب قلب اللوز هذاك هو يحمر شوية مع قلب اللوز، يجينا 100%. قلب اللوز واش درت لها؟ خليتها وحديتها، خبيتها، حطيتها في فوق table à manger وغطيتها parce que الحلاوة بارد، وخليتها الغدوه. قلت غدوه الصباح باذن الله نوض نطيبها. واش درت من وراها؟ حكمت درت كاس تاع ام وليد، نفس الكاس اللي كيلت به، درت كاس سكر وزوج كيسان ماء و tranche تاع قارص. طيبت الشربات تاعي، الشربات كي طابت وخلصت، خليتها à côté، طفيت عليها. نوض خيتكم الصباح، اول حاجة راح طيبت، حطت ال presse القهوة راهي مقابلتكم من هي، وجبت قلب اللوز حطيتها طيب. déjà le temps اللي نوض مع نوض شعلت la cuisinière، لازم تسخن مليح. من بعد ما تسخن مليح نقص شوية في النار، نخليها متوسطه، ودخلت قلب اللوز. شربت القهوة تاعي في عقلي وهي يطيب وانا نعس فيها على اقل من مهلي، خلاها المصري. ومن بعدها الشربات هذيك واش درت لها؟ زدت لها الزهر ومغرفه تاع عسل، زهر قيس فنيجل هكذاك ومغرفه تاع عسل، وخليتها. من بعد شوفوا كيفاش صفارت لي على الحواشي، صفارت لي شوية من الفوق والحواشي ماشي حمر بزاف، d'accord؟ راكم تشوفوا كيفاش النص طياب. حكمت واش درت؟ زدت عاودت جبت، تحبي تذوبي سمن وتدهني به، تحبي تهزي طريف وتدهني به. انا كادوني الماعن وش يزيد يوسخ لي الماعن من هيه، ويزيد انا نغسل وهما يخرجوا. ايا قلت نجبد طريف تاع السمن وندهنها او يذوب فيها facilement. زدت حطيتها تطيب، بعد ما طابت سقيتها. البنات واش حنقول لكم، شتوني كيفاش حطيتها في moule، لازم في بلاطو، لازم البلاطو ما نحطوش هكذاك على النار، لازم نحطوه في بلاطو واحد اخر وطيب هكذا، بلاطو تاعها في بلاطو واحد اخر. juste ما خرجتها سقيتها بالكاس الاول تاع الشربات وخليتها هي سخونة والشربات باردة، لازم حتى تشرب هذيك الشربات الكاس الاول كامل، وزدت لها الكاس الثاني سقيتها به. واش نديرو دركا؟ نخليوها حتى للفليل. البنات هذه الاولى اللي طيبتها حمرت لي شوية على الاولى، هذه اللي طيبناها في ال live، والثانية راني ما زلت ما صورتهاش parce que جاتني كيف كيف ما شاء الله. وشنو هذه ما سخنت لهاش الماء والاخرى سخنت لها الماء، هذا ما كان. هذه جاتني ما شاء الله، جاتني تهبل، والاخرى جاتني ليدي نسخن لها الماء وجاتني ما شاء الله. كي نقول لكم جات واحد القلب اللوز تحطيها مع كويس تاي تشربيها بالصحة والهنا. البنات صحة رمضانكم، تصوموه بالصحة والهنا. اللهم بلغنا رمضان فلا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله يا رب العالمين. ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو آخر مع وصفات رمضانية، وتهلاو في روحكم. يا عباد الله جدوا رب داع لا يرد، يا عباد الله جدوا رب داع لا يرد، لا يقوم الآن إلا من يا عباد الله جدوا رب داع لا يرد، يا عباد الله جدوا. رب داع.